ميتوم. لا اعصاب. شنو هاي؟ يا ابو حيدر. حركة البارمينا. هذا الهكر، رجال هكر. الحقني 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 الحقني، ما لا لا. سلم نفسك، أنت محاصر. من عزب عينك ان شاء الله. شوف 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 الكندره، هاي الحركة، هاي الحركة الزربه هاي. انت ياهو، انت ياهو. أنا نورة يا عمري. بس صبر عليه، انا من النوع العصبي، صبر عليه لا اطق له واحد قفشه تفليش. ابلع. اقوى الاخبار يا اقوى الاخبار، اطلع. كلش فرحان واصدقاء فرحانين. يا بس سلام عليكم. My name is محمد. لا اعصاب. الملابس مالتك بالات لو ماركة؟ شنو بغداد كبرانه عين؟ ما هذا بحق الجحيم. واحد ظل ينازع، واحد يموت، واحد شال سيف، واحد اندار، واحد شرد، واحد عض. يا ابو حيدر. لا حد يحكي ويا رجال. شالوا شالوا شالوا. خاف تحكي لك حكاية، خاف تنكتل. انا تعبت والله، تعبت راح. اقوى الاخبار يا يا ابو حيدر. الحقني الحقني الحقني. الدودة. هاروني هاروني، ايش بيك وجه الدبس؟ اليوم ما عندي شيء. واحد ايش يحكي؟ ابانيو ابانيو ابانيو. اتشرب النغل. لا اعصاب. اخوي اعطيني مجال فدوى اروح لك. شنو السالفة؟ صدق كذي؟ كنا راسك مصبوغ. غير عندك اسلوب خايسة. بس كام تشلبت؟ هاي قنبلة وعلي. لا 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 لك. شنو السالفة؟ صدق كذي؟ استغفر الله العظيم يا جماعة، ايش اللي صاير؟ بس خلي واحد يلعب شوية قبل ما يموت. كلش فرحان واصدقاء فرحانين. لا اعصاب. لا يا الكعبة، طول بالك بعدك مشارب. يا ابو حيدر. شنو هاي؟ يا بس سلام عليكم. ما هذا بحق الجحيم. جابكم لينا. وقف روح امك. هذا شلون يطق هكا؟ لك بطل من هاي السوالف الخايسة. يا معود. ابلع. وذلك يعني أنها اللعصة. انت وين لقيت هاي الكلاوه؟ صدق كذي؟ بس خلي واحد يلعب شوية قبل ما يموت. ترى شقيتني شق. انا جايك. شنو السالفة؟ حاليا جسمي كله مشنج، راسي سكر. يعني هذا مستحيل. الحقني الحقني الحقني. يا بس سلام عليكم. يا باي. ابن حلومه، ابن الخبازه. اتشرب النغل. لا اعصاب. ابراهيم ارحمني. اشقك شق. شلون الحجي؟ لا يا الكعبة. انت وين رايح؟ يلا bye bye. اقول ليش بايع وخلص. Hello. ابانيوت. شنو؟ تريدين بقلاوة؟ كلش فرحان. والله مو غالي. ابلع. أنا مالي علاء بالموضوع. يا ابو حيدر. حيوان. يعني هذا راسك كان جعمقه مال دير. حركة البارمينو. الدودة. يا ابو حيدر. يا بس السلام عليكم. اخوي اعطيني مجال فدوى واروح لك. هلو، هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ قال اقوى لعبه رياض. بحالي. الملابس مالتك بالات لو مالتك؟ واحد ايش يحكي؟ الاتروهي. ايش تسوون؟ ترى ما تقدر لي. طق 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 طق. اقول ليش بايع وخلص. العراق الهين. انت فد واحد شافط. الله يطيح حظك اي والله. تعال هنا حيدي هنا. أخي المسلم، إن لم تضع لايك فأعرف أن الشيطان منعك. يا بس السلام عليكم. يعني بشرفكم هذا مو مطي؟ شنو؟ يا هو انت ولد. جاي يسوي؟ يا هو انت. السلام عليكم، انا اسمي نوره. اسمي نوره. شبيك لبيك اترو بين يديك. تعال هنا. واحد ايش يحكي؟ غير عندك اسلوب خايسه. وانا خايس، ايش عليك بيه؟ بروح امك. لا بروح امك. يعني هذا مستحيل. ساعتي. بوم. تاكل ما اريد اسوي قوه هي. لا تضل تضرب. وش ولك؟ لا تضرب. جب جب. واحنا بعدنا بنفس المكان واقفين. اخلطك بكله هسه. انت وين رايح؟ لا يا الكعبة. طب الكاميرا. والله انا يست من الحياة. ما هذا بحق الجحيم. انطيني وجهك. عادي. شوي رحموني. ايش بيك رحمة دينك؟ شقونا شق. طق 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 طق. حركة البارمينو. السلام عليكم شباب بنات، شلونكم؟ عساكم طيبين. فرحان هواي انا دا اشوف وجوهكم تسمع. ايش تسوي فوق؟ انت من وين طلعت؟ من بطن امي. هاروني هاروني. الحقني الحقني الحقني. الملابس مالتك بالات لو مالتك؟ مو العفو. مو ما يجوز حرام. فانا تعبت. ايش وقت انت؟ خرب حظي. ابراهيم ارحمني. اقول لك انت ليش ما تنام؟ مو احسن لك؟ اقول ليش بايع وخلص. كلش فرحان. شوف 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 الكندره. هاي الحركه، هاي الحركه الزرب. طلعت روحي. يا طعم خيالي يا ابطال. هذا وياك عودي. اخ يا ابطال، الحموضة كتلتني. حاليا جسمي كله مشنج، فانا تعبت. شنو؟ انا جايك. افوي افوي. يا بس السلام عليكم. يا معود. بس عيب عيني، عيب الازعاجات هاي. عادي يا بس. الدودة. لا اعصاب. راح اشقق هدوم، والله لا اشقق هدوم، خرب الحياة. صدق كذي؟ شنو السالفة؟ كلش فرحان. هلو. الملابس مالتك بالات لو ماركت؟ لا حد يحكي ويا رجاء. حركة البارمينو. يا ابو حيدر. انتقلت الى رحمة. شباب لكم متابعة ثواب المرحوم. ريحة حلقك دمرت عوائل. قاعد مو شقيت قلبي. يا باي. ابلع. جاي يسوي كافي لزقت. شوي رحموني.